عندك 46 مليون، واش تشري شانغان يونيكي الصينية 100% ولا تزيد شي شويه، شي 4 ولا 5 تاع المليون، وتزعم شي شوية وتشري هاد الهوندا CR-V؟ غنقول لكم في هذا الفيديو الراي ديالي بكل حيادية وبلا زيادة وبلا نقصان. اولا غادي نهضروا على شانغان يونيكي، سيارة 100% صينيه، بانت في الاوائل ديال 2020. ثاني حاجه، هي سيارة عامرة ب la technologie، la technologie de pointe. فيها محرك essence ديال 2 لتر تيولد 229 حصان. كاينه version وحده في المغرب اللي تتباع، هي l'exclusive، دايرة 46 مليون. من اهم المميزات ديال هذا الطوموبيل هي la technologie avancée اللي فيها، بالاضافة le rapport qualité prix، واخيرا le design ديالها اللي جاني رائع وناجح بكل المعايير. غادي نجيو دابا وغادي نهضروا على هوندا CR-V. باش نكون معكم موضوعي، هاد الطوموبيله راه بانت في 1996، يعني هاد الطوموبيله اللي معانا دابا اللي تتشوفوا هنا ولا مات هنا، فهذه la sixième génération. هاد الطوموبيله هجينه، يعني hybride، فيها محرك essence وجوج المحركات électriques، تيولدوا كاملين 204 ديال الخيل وفيهم 335 نيوتن متر ديال le couple. consommation moyenne ديال هاد la CR-V هي 4.8. ونسيت ما قلت لكمش، la consommation moyenne ديال la شانغان يونيكي هو 8.9، يعني presque double ديال la consommation اللي تت consommer الهوندا CR-V. هاد la CR-V في المغرب تتباع ب 51 مليون. دابا غادي نهضر لكم على المميزات ديال الهوندا CR-V. اولا، السمعة ديالها اللي عندها في المغرب، فهي سمعه ثقيلة وثقيله بزاف، لانه جاي من التاريخ ومن القدم ديالها وشحال وهي كاينه في المغرب، وهذا الموديل كما قلت لكم من 1996 وهو كاين. ثانيا، la fiabilité ديال هوندا ما تيتزايد عليها حتى شي واحد. confort ديال هوندا راه لا يعلى عليه، سولوا لي الناس اللي عندهم هوندا واللي عندهم CR-V. خامسا، هي la cote ديال السيارة ديال CR-V، يعني نهار تكمل من الطوموبيله وتبغي تبيعها فغادي تبيعها بواحد الثمن محترم محترم. واخيرا، le service après-vente ديال السيارات ديال هوندا فموجوده في العديد ديال المدن المغربيه، لذلك ما غادي يكونش عندك مشكل في قطاع الغيار ديال هذا النوع ديال السيارات. فالراي ديالكم نتوما، قولوا لي ب 46 مليون واش تشري هاد الشانغان يونيكي ولا تزعم شوية وتشري هادي؟ جاوبوني في ال commentaire والى اللقاء.